عمرك كنت تخيل تحضر ببجي بس على الحقيقة؟ وطبعا يا اخوان قبل ما تبلش ببجي ب 11 15 سنة قصة سجن بيعملوا جواه سباقات موت بس بطريقة ألعاب بطريقة مجنونة وغبية. وبالعكس كمان ببثوا هذا الحكي اونلاين عشان يلموا مصاري، يعني علني معلم زي اللي بنشوفه هسه بس على طريقة ألعاب. خلينا نشوف شو القصة وشو قصة هذا المقنع والأسمر وشو الحرب الأهلية اللي قاعدة بتصير. قصة مرتبة وفخمة. خلينا نشوف شو قصة الفيلم، يلا بلشنا. بتبلش قصتنا يا اخوان مع جيسون اللي مروع على البيت، وبكون عبارة عن ميكانيكي عنده محل لتعديل السيارات، وبنفس الوقت مسابق قديم، زلمة حريف سواقة من اللي بيحبوا قلبك. زلمة مركز مع مرته وحياته وعيشته والأمور تمام، لحد ما يدخل مقنع يقتل مرته ويدخل عليه جوا محل ما هو قاعد في الحمام، ويبخ وجهه ويخليه يغمى عليه، ويلبسوا القصة انه هو اللي قتلها ويعمل له حركة المسدس بإيده ويطلع. يدخل الشرطة يلبسوه قصة موت مرته وياخدوه وين؟ على السجن، عشان أول ما يدخل السجن تكون صدمة حياته. هو مصدوم إنه مرته ماتت، ولا مصدوم إنه هو يا إخوان دخل السجن بطريقة غريبة وحياته قلبت حياة من فوق لتحت، ولا كأنه بيعرف إشي من اللي صار معه. وكمان إذا بدنا نيجي للسجن، السجن يا إخوان عبارة عن ناس مجرمين، يعني أقول لك أقل واحد مؤبد، وكلها خنزرة بخنزرة. حتى لما يجوا بده ينكشوا مخاتهم عليه بدقوا ببعض، وهو بكون جيسون مش طايق حاله، بس تيجي الشرطة وبالآخر بعد ضرب خفيف بتدخل وبتحل القصة على الكامل. عشان مسؤولة السجن تناديه وتقول له اسمع انت زلمة محترف سيارات، في عندي واحد مقنع فاز 4 سباقات وانا عندي بث والناس يعني بالملايين مشاهدات، بدك تطلع من السجن. بتلبس القناع وبتلعب انه انت المسابق اللي راح تفوز بالجولة الخامسة، واذا فزت فيها بطلعك من السجن. وبنفس الوقت بتعرف على المجموعة تاعته، لأنه كل واحد سائق بكون عنده ناس بيساعدوه عشان يعدلوا السيارة ويحطوا عليها الأسلحة. شو بدك بالطويل معلم؟ بنروح لمين؟ للمساعدين تاعونه، وواحد منهم بيكون أبو نظارات الغالي، منا نسميه فتحي. فتحي ببلش يعرفه بعد ما يزبط السيارة، ببلش يعرفه على الشباب اللي موجودة بالسجن اللي بتكون راح تبلش معاه بالسباق. وبلش مين؟ بالأقرع. مين الأقرع؟ هذا البني آدم السفاح. وفي كمان واحد ثاني يا إخوان بدنا نسميه المجرم ابو سمرة. هذا يعني ضايل له سباقين وبفوز من اصل 5. طبعا اللي لازم يفوز، اللي يطلع من السجن لازم يفوز ب5 سباقات. وهذا الحكي بقاعد بتعرف عليه جيسون ستيب باي ستيب، يعني حركه بحركه، هو بيعرفش ولا شيء عن السجن. عشان تيجي مسؤولة السجن اللي اسمها ابتهال وتعطيه القناع وتقول له معلم جيسون ممنوع تطلع قدام الكاميرات الا بالقناع، ممنوع يبين للناس انه صاحب القناع الحقيقي مات، وانت قدها انا بعرفك شوفير قديم. وبنفس الوقت بيجيبوا له مساعده تكون معاه بالحلبه، يعني بيجيبوها من سجن ثاني. ويا اخوان هذا الحكي كله بكون مصور صوت وصورة قدام العالم، مصاري مصاري عفق. المساعد هبلة قاعدة جنبه، طبعا مش هبلة كثير هسه بتعرف. ولما بده بيجي يبلش السباق والعد التنازلي يبلش، الكل بيكون مستعد وبيبلش السباق الأول، واللي بيكون مسجل ومراقب على جميع الكاميرات ومبثوث بث حي ومباشر. وابتهال هي الوحيدة اللي بتقدر تتحكم بالأسلحة وإيش تعطي وإيش ما تعطيش، يعني من الآخر اللي بتفوزه اللي بدها هي تفوزه بتفوزه، واللي بدهاش يتفوزه بتفوزوش. وكل واحد سيارته بتقلب بيطلع من الجولة. والأسلحة يا اخواني اللي بتكون تستخدم أسلحة حقيقية، يعني اللي بيموت عن جد، واللي سيارته بتقلب وبنحرق عن جد. لحد ما يجي لجيسون واحد يعمل نفس الحركة اللي عملها لما قتل مرته، وهون بخف عقله وبشمط في حيط وبيطلع وبكون خف عقله، وبروح طيران على مديرة السجن اللي هي ابتهال. وابتهال بتقول له انه كل اشي كان مرتب، وانه احنا قتلنا مرتك عمدا عشان تقدر تيجي هون وتكمل السباق، لانه الموضوع مش مزح ومصاري عفق وناس ومراهنات. وبنفس الوقت لما يقول لها جيسون انه انا ما عندي اشي اخافه، بتفرجيه صورة بنته، وهون بخف عقله وبتقول له دير بالك عشان زي ما قتلنا مرتك راح نقتل بنتك. وهون جيسون بخف عقله رسمي. المهم ابو الغوالي جيسون بيصير بعالم ثاني، انه كل القصة لعبوها عليه عشان يدخلوه في الموضوع هذا، وهو ملوش دخل، وهو في حاله وقتلوا مرته وهسه بيهددوا ببنته. وقاعد بفضفض لفتحي وبقول له شو بدي اعمل، قال له روح احلق لحيتك يا معلم وفكك من الهبل هذا. المهم حكي بيجيب حكي. جيسون يا اخوان خلص تيست معه، لسه قاعدين بزبطوا بالسيارة والامور تمام عشان تكبس معه اول ما يشوف اللي عمل له نفس الحركة، يعني بين قوسين اللي قتل مرته. وهون معلم ببلش يتحول، بوكل بوكسين ثلاث جيسون، بس فجأة بتحول بيطلع ليفل الوحش اللي فيه، بغزه بقول بجيب له رباط صليبي على الخفيف بس بيقطع له واحد من الحبال. وبعدين بيفقع وجهه بوكسات بوكسات بوكسات، يعني خلص بيقرر آخر إشي بده يقتله يفقع مخه، عشان بالآخر الشرطة تتدخل وتقول لهم إنه هذه الحرب
بالسباق مش عن فرادي. بدنا شو معلم؟ بدنا مصاري. وشو بدك بالطويل معلم؟ بتبلش الجولة الخامسة من السباق يا اخوان، والكل بكون جاهز ومستعد. وجيسون يا اخوان بعالم تاني، جيسون بده يعرف الحقيقة وبده يعرف القصة. عشان هيك اول ما بلش السباق الكل بيتحرك وهو بضل قاعد محله. حتى فتحي بقول شو ماله العبيطات، جيسون يا غالي بلش السباق، بقول له خلص. وببلش اول اشي مع المساعدة تبعته عشان يستجوب فيها. وبالاخر بعد الضغط الكثير وانه بده كان يفجر السيارة، المساعدة تبعته بتقول له انه كل الحق على مديرة السجن، وانه مستحيل حدا يفوز بهاي اللعبة لانه القصة كلها عبارة عن شو ولم مصاري على البث المباشر. وهون جيسون بخف عقله وبيطلع وبكون حاطط براسه مين يا اخوان؟ حاطط براسه اللي قتل مرته بس. يعني هو سايب السباق كله ومركز على الخنزير اللي عمل له الحركة اللي هو قتل مرته ولبسوا القصة في بيتهم. ويبلش الحرب، يعني ببلش اسمع يطلع غله، بخليش ولا مسدس الا بفقعوا فيه لما تقلب سيارته. وبقانون اللعبة لما تقلب سيارة الامور تمام، لازم يطلع وينسحب الخصم. بس عند جيسون القانون غير مختلف. بنزل من السيارة بفقع القناع ابو الغالي وبنزل بقوله تعال افرجيك، وبعلق شرش المخ في شرش الرقبة وبيقطع راسه وبيخفف عقل الناس قدام البث قدام ملايين الناس. وهون ابتهالي مديرة السجن بتطلع الورقة الأخيرة زي ما بيحكوها، القطار. هذا القطار يا إخوان لما بيطلع معناته المديرة بدها تخلص على كل اللي في السباق، خلص بدها تقتلهم كلهم. وبالفعل ولا حدا بيضل، بتخزقهم كلهم. طبعا هي مبتسمة هاي الضحكة الصفرة ولك يا ابتهال، وما بتخليش حدا يا اخوان، بتخزقهم كلهم، بتفجرهم كلهم وكلهم بيموتوا. وكلها اكسات يا ابو الغوالي. بضل ابو سمرة الفخم وبضل جيسون عشان الاثنين يتفقوا على القطار بحركة بسيطة، بياخدوه يمين بشمال، بعدين بيفقعوا القاعدة بتطلع، بتفجر القطار، بينزل 6000 شقفة. وابتهال بتنصدم الصدمة الكبيرة والكل بكون مبسوط ومنشكح. ولما يرجع المقنع اللي هو جيسون على السجن بيكون الكل مبسوط فيه وباللي عمله، والكل بكون مبسوط ومنشكح لدرجة بعيدة. حتى أبو سمرة بيجي بيهنيه بس بقول له معلم إحنا خصمين، واحد اللي راح يفوز من الآخر. هذا اللي بقول لك يا أبو الغوالي. ابتهال بخف عقلها وبتقرر إنها تقتل جيسون لأنه هو خرب القوانين وخرب الدنيا والأشياء اللي هي كانت حطاها. عشان هيك بتقرر إنها تفجره وتقتله وتخلص منه. وبالاجتماع الصباحي تبع السجن بتكون واقفة زي الأسد ابتهال وبتقول لهم يحيى العدل، قصدي إنه الواحد منكم راح يفوز ومبروك للفايز وهارد لك للخسران ومن هالحكي. وبنفس الوقت من وراء الكواليس الخنزير تبعها ودته شامط قنبلة وبلزقها في السيارة تاعت جيسون عشان أول ما تتحرك السيارة وبمكان معين هي تفجرها. وبكون قرب السباق النهائي بين الاثنين وقاعدين بزبطوا بالسيارات والأمور تمام، يعني مسلك الأمور وجيسون رايح يعني الأمور ماشي في السليم لحد ما يجي الأسمر ويقول له معلم اسمع من الآخر، يا أنا يا أنت، هذا اللي راح يصير. يا إخوان في شغلة وهم قاعدين بيحكوا مع بعض بيصير في كلام غريب بينهم ما حدا بيفهمه إلا جيسون وأبو سمرة. وبنفس الوقت وقبل السباق ابتهال بتنادي جيسون وبتقول له اسمع هاي الورق وقع عليه عشان إذا بتفوز هدول الأوراق إنه أنت برا السجن وإنه أنت بني آدم بريء على الآخر. جيسون بفقع القناع والموضوع بتجهز. المتسابقة قال المسؤولة تاعته المساعدة تاعته بتكون جنبه وبتبلش الحرب. وهون ابتهال بتبلش تلعب في عدادات الأسلحة، بتبلش تعطي الأسلحة كلها للأسمر عشان يبلش يفقع فيه لجيسون من ورا ويقتله قبل. وهون بيكون في غش بس ابتهال خنزيرة خلاص ما هي بدها تقتله عشان أبو سمرة يشمط 4 صواريخ يفجر الجدار تبع السجن ويطلعوا 2 من الجدار. ويكون أبو سمرة وجيسون متفقين على هذا الحكي عشان يقولوا لابتهال اخرسي يا صفرة يا حقودة. طبعا متولع، الضغط بوصل 1,000,000. الشباب بتكون طايرة وهاربة وبتحاول تفجر القنبلة. بيكون فتحي بيقول لها ما حداش بيلعب بسيارتي يا خنزيرة، ما حدا بيلعب بسيارتي. بيكون شايل القنبلة الغالي. الحق معلم، دوريات شرطة ما دوريات شرطة ببلشوا يفجروا بس العدد كبير، شو بدهم يعملوا يعني؟ ما هو من الآخر لازم يجيبوا جيسون لأنه كله هذا بث حي ومباشر عشان جيسون يكون متفق مع المساعدة تاعته. يقول لها جاهزة يا ام الغوالي بعد ما يطمن أبو سمرة؟ بتقول له جاهزة معلم. إيش بقول لها؟ افقعي لي القناع عشان أنا لازم أنط ورتبي أمورك وبنتلاقى بعدين. بزت السيارة وبتمسك محله وبيطلع هو عشان يهرب عشان هي توقف بلقطة سلو موشن غريبة هيك. وبتطلع فوق السيارة لابس القناع على أساس إنه المقنع واستسلم. وهنا جيسون بكون خايف عليها بس أبو سمرة بقوله تقلقش تقدر تدبر حالها، هاي فخمة الفخمات يا أبو الغوالي. بقوله يعني أنت قولتك هيك؟ بقول له معلم خلاص إحنا مندبر حالنا ما عليك. وبالآخر معلم ابتهال بكون خاف عقلها، بوصلها هدية من واحد فخم بقولها إجاك هدية غالية. وأول ما تفتح الهدية بتكون القنبلة اللي حطها في السيارة. وفتحي بقولها
ابلع يا غالية، بفجرها وبفقعها وما بخليش ولا شك فيها. وبعد ما يمرق وقت بنلاقي جيسون وابو سمرة فاتحين محل تعديل سيارات في البيادر وامورهم في السليم، عشان تيجي الغالية المساعدة فاق على السيارة لابس اللي على الحبل وبتحب جيسون وجايبة بنته، وبيخلص الفيلم. إنك والله يا إخوان إذا وصلتوا معاي لهاي الدقيقة ادخل لفلك لفة في القناة، شوف لك شو الأفلام اللي بنخبصها قاعدين، يعني لفة على الخفيف، واعمل لايك، اعمل شير، اشترك إذا بدك تشترك، والله ما أنا عارف شو بدي أقول لك، خلص اعمل اللي بدك يا غالي.